الاس 1 كاين اس 1 وكيكونوا حتى في اس 2 وكيكونوا حتى في السيزيام على ما اظن. اوكي لا فاكتور شنو هو لا فاكتور؟ La facture est un document établi lors de la vente ou d'achat ou d'un service ou d'un bien, etc. Constatant les conditions de cette vente, quantité, prêt, référence, réduction, majoration, etc. شنو هو لا فاكتوراسيون؟ لا فاكتوراسيون شنو هو؟ واحد الوثيقة اللي كدار على حساب فونت و لاشا وحتى السلع والخدمات، يعني كدار على حساب البيع والشراء والسلع والخدمات. كونستاتو فين كتجلى هاد الشروط ديال هاد الفونت، كتجلى في اخر كونتيتي الكميه، شي واحد خدا بزاف ديال الكميه المهم كتحسب كيعملوها في واحد الريدكسيون، كيعملوا التخفيض. مثلا الا شرا شي كميه كبيره كيعملوا شي تخفيض. لو بري الثمن، ريفيرونس شي حاجه مرجعها، ريدكسيون تخفيضات كيكون تخفيض تجاري او مالي، ماجوراسيون اللي هو زيادات كيكون فيها تي بي ا وكيكون لومبالاج ترونسبور اكسيتيرا. كاين لا فاكتور. شنو هو لا فاكتور؟ كاين لا فاكتور دوا وكاين لا فاكتور افوار. لا فاكتور دوا هو لا فاكتور سامبل، وفاكتور افوار هي ايتون كوريجي دو لا فاكتور دوا، هي كتصحنا لا فاكتور افوار، هي كتصحنا لا فاكتور دوا. داكشي اللي عملنا لا فاكتور دوا. كاين شي خطا، كاين شي رجعنا شي حاجه شي كليان ديالنا شي سلعه ولا هادي مهم كاين شي حاجه كنعملوهم فاكتور افوار. كاين شي حاجه فاكتور افوار شنو هو كيصححنا اي حاجه عملناها خطا كتصححنا في الفاكتور دوا. دابا نعملوا فاكتور دوا، ركزوا علينا الفاكتور دوا اللي هو فاكتور سامبل. كاين لا فاكتور كيكون في ريدكسيون كوميرسيال او ريدكسيون كيكون فيها ماجوراسيون. حتى في لا فاكتور افوا كيكونوا فيها ريدكسيون وماجوراسيون. صافي كاين ريدكسيون اللي هو كوميرسيال كيكونوا تخفيض تجاري، وكيكون ريدكسيون فينانسي. يعني شنو هو ريدكسيون كوميرسيال؟ هو التخفيض التجاري. شي حاجه مثلا كيوقعوا في المول، في مشيتي شريتي شي حاجه كيكون فيه السولد، ولا كاين شي فين كتشري دائما كيعمل لك واحد التخفيض، واحد السولد باللي تينا دائما كتشري منه كيعمل لك ينقص لك شويه الثمن. وكاين لا فاكتور ماجوراسيون هي لا تي في ا، شي حاجه كتزاد. ماجوراسيون شي حاجه كتزاد عليك. لا تي في ا سي لا تي في انديريكت، يعني كتخلصها انديريكت غير مباشره، كتخلصها غير مباشره. مثلا كتكون فيها شريتي شي سبرديلا ولا شريتي شي حاجه من الحانوت كيكون فيها تي في ا وانت ما عارفش الا فيها كتخلص تي في ا ديال 20%. صافي. كاين ترونسبور هي التوصيل، ليفريزون. شريتي شي حاجه من الانترنت وخلصتي ديك 30 درهم ولا 40 درهم، فين تينا وصل لك ديك الحاجه. كيكونوا فيها حتى في الشركه اللي كيوصلوا بزاف ديال السلعه. وكاين لومبالاج هو التغليف، اي حاجه كارطون الزيت فيه كيجيب الزيت كيكون فيها التغليف، اي حاجه كتشري كتخلص حتى التغليف ديالو. شو حتى في مثلا لومبالاج، مثلا مشي شريتي شي حاجه ديك ديال كتعمل 2 دراهم بحال كوكا، كتشريها من الحانوت كيقطع لك درهم والحانوت، هذا هو لومبالاج. كتزاد عليك ديك درهم، كيقول لك 3 دراهم ولا عطي رجع لي الخاوي. عنده هو الدرس بوحدو، هذا عنده الدرس بوحدو، هذا عنده الدرس بوحدو، حتى هو هذا عنده درس بوحدو. كاين فاكتور، نبداو بفاكتور دوا. لا فاكتور دوا شنو هو كيكون فيها غابي وريستون وغوميس. نبداو بريدكسيون كوميرسيال اللي كيكون فيه غابي وريستون وغوميس. نبداو بغابي اكوردي بار لو فورنيسور ا سون كليو بور. هاد الفورنيسور كيعطي الكليان ديالو هاد الديفو، كينقص له هاد التخفيض التجاري كيعطيها الكليان ديالو بالنسبه للديفو دو كاليتي، خطا في الجوده، وغوطار دو لوفريزون توصيل متاخر. مثلا تينا شريتي شي حاجه من الانترنت قلت له 10 غدا مع 10 خصك تجبرها نجبرها عندي، ولكن هو وصل حتى ل 10 د الليل، يعني كينقص لك شويه الثمن.
au restaurant accordé sur un ensemble des opérations effectuées avec le même client pendant une période donnée. Elle ne figure pas dans la facture droit, dans la facture avoir, mais dans la facture droit. يعني هاد ريستورون ما كنعملوهاش في اخر. هي بحال غابي، هي بحال غوميز مثلا، هي بحال غوميز ولكن ما كدارش فاكتور دوا، كدار فاكتور افوار صافي. وكاين غوميز اكوردي بار لو فورنيسور ا سون كليون بور، كيعطي هاد الفورنيسور الكليان ديالو هذا كيعطي غروند كاليتي. غروند كاليتي هي كميه كبيره من السلعه، شريتي شي حاجه كبيره يعني مثلا شريتي شي حاجه بالجمله كينقص لك الثمن. وفيديليتي يعني زبون وافي، يعني او الكليان ديالو كنقولوا اسمها كان هذاك الكليان ديال دائما كيجي عندي كينقص لك الثمن. اي واحد مثلا عندك الكليان ديالو كاين مثلا عندك المحل ودائما واحد كيجي عندك كتشوفو دائما كل سيمه ولا كل 3 ايام كيجي عندك كيشري منك شي حاجه كتنقص له الثمن. يعني هذا كتقول له هذا الوفي ديالي الكليان ديالي صافي. نوتابلي واحد النقطه مهمه هي les réductions commerciales pour le facteur droit elles sont facturées. يعني les réductions التخفيضات التجاريه pour la facture droit كيفاكتوريو مي elles ne sont pas comptabilisées au journal، ولكن ما كيتكونطابيليزاوش في الجورنال صافي. غنعملوا واحد ليكزامبل باش نفهموا هادي. كاين ليكزامبل 9 شهر 5 عمل واحد اشا دو مارشانديز اون اسبيس 10000 درهم غميز 2%. شوف كنعملوا هاد الفاكتور بحال هيدا، انا غير صمتو بيدي ما كانش عندي الوقت. نعملوا هنايا مونطون بروت و مونطون بروت هو لاشا دو مارشانديز اللي هو 10000 درهم ها هي، وغميز 2%. غميز 2%. نعملوا هادي كنضربوها في 200، 10000 كنضربوها في 200 كتعطينا 200 صافي. وكنعملوها ناقص نيت ابايي ولا نيت كوميرسيال. نيت ابايي ولا نيت كوميرسيال كتعطينا 9800 درهم. كان علاش كنعملوه ناقص؟ حيت ريدكسيون تخفيض، وماجوراسيون كنعملوها زائد صافي. ملي كنمشيو نكونطابيليزيو في الجورنال كاين اشا دو مارشانديز هنايا دي بي هو 6111 9800 درهم. ما كانت كنطابيليزاوش بمونطو بغيت حيت ريدكسيون كوميرسيال من بعد فهموا هادشي. وكاين لاكيس حيت اون اسبيس عندنا هنايا اون اسبيس كنعملوه لاكيس 51 61 9800 درهم صافي. واحد النقطة مهمة هنايا باش نفهمو هاد ريدكسيون كوميرسيال. عندنا achat ولا vente net à payer s'il y a seulement des réductions commerciales. net à payer s'il y a seulement des réductions. فوقاش كنطابيليزيو في net à payer ديال الجورنال الا كان عندنا سولمو فقط ريدكسيون كوميرسيال. ديرنيير نيت كوميرسيال مثلا الا كان عندنا هنايا غوميز اسكومت تي في ام ترونسبور اكسيتيرا كنعملوها ديرنيير نيت كوميرسيال. هذيك اللي كتكون هنايا في الاخر سيليا دي ريدكسيون كوميرسيال افيك اوتر ريدكسيون او ماجوراسيون. يعني ما كنكونطابيليزيوش في الاخر ديال نيت ابايي اذا كان عندنا غير ريدكسيون كوميرسيال. تفهموها في واحد ليكزامبل. لو مونطو بروت فوقاش كنكونطابيليزيو بمونطو بروت اذا كان سيليا نا با دي ريدكسيون كوميرسيال. مونطو بروت بحال هذا مونطو بروت ملي كنكونطابيليزيو يعني اذا ما كانش عندنا ريدكسيون كوميرسيال. اذا كان عندنا ريدكسيون كوميرسيال كنكونطابيليزيوه نيت ابايي. اذا ما كانش عندنا ريدكسيون كوميرسيال كنكونطابيليزيوه مونطو بروت صافي. عندنا هنايا فورنيسور نيت ابايي فوقاش كنخلصو
مني طابيي فورنيسور ولا كليون ولا لا بنك ولا لا كيس. هادوك اللي كيعطيوها لنا فحال ليكزومبل هنايا بحال هذا اون اسبيس اون شيك بانكير، يعني كنخلصهم بنيت ابي. عندنا جوج ريدكسيون فينانسيي اللي هو كيكون فيها بوحدو اسكونت اكوردي بار لو فورنيسور ا سون كليو بور لو بايمون افون ليشونس. هاد فورنيسور كيعطي الكليان ديالو هاد اسكونت اللي هو التخفيض المالي لو بايمون افون ليشونس. مثلا هو اتفقوا في واحد عملوا واحد كريدي ولا شرا منه واحد السلعه، ولكن قال له حتى واحد مثلا شي شهر ولا شهرين نخلصك، مثلا شهرين دو موا. هو جا في الشهر خلصوا داكشي، كيعطي له واحد ليسكونت اللي هو علاش حيت خلص قبل ليشيونس. عندنا هو يعني كتعطيها الشركه ولا فورنيسور زبون ديالو ملي كيخلص قبل ما يوصل الاداء والاخر اجل باش يخلص داكشي. واحد النقطه مهمه هنايا عندنا لي سكومت يفاكتوري اي اوسي كونطابيليزي او جورنال. لي سكومت كيفاكتوريو ولكن حتى هما كيكونطابيليزيو بالجورنال، ماشي بحال ريدكسيون كوميرسيال. صافي. لي سكومت عندنا لي سكومت اوبتوني، عندنا لي سكومت اكوردي. لي سكومت اوبتوني كيكون في كريدي. اذا كان عندنا اشا دو مارشانديز كيكون هنايا اسكومت اشا دو مارشي كيكون فيها. اذا كان سي اون اون اشا، مثلا اللي كان عندنا اشا دو مارشانديز كيكون فيها اسكونت اوبتوني، كتمشي دائما كتمشي للعكس. اذا كان عندنا مثلا فونت دو مارشانديز كتكون هيدا كتكون اسكونت اكوردي اللي هو الدي بي. سي اون اون فونت مثلا فونت دو مارشانديز ولا فونت شي حاجه اخرى. نعملو اكزومبل. عندنا هنايا 3 في شهر 5 عندنا اشا دو مارشانديز اون اسبيس 10000 درهم 1000 درهم اسكونت 1%. وعندنا هنايا 10 في شهر 5 فون دو مارشانديز باغ شيك 40000 درهم اسكونت 2%. عندنا هاد الفاكتور ديال 3 في شهر 5 مونطو بيغويت اللي هو 1000 درهم و اسكونت 1%. كنعملو اسكونت في 1%، كنعملو 1000 درهم كنضربوه في 1% كتعطينا 10 ياك. لي سكومت كنعملوه ناقص حيت التخفيض المالي ريدكسيون عقلوا عليها. كنعملو 1000 درهم ناقص 10 هي 990 درهم نيت ابيي ولا نيت فينونسيي. عندنا شهر 5 10 شهر 5 عندنا فون دو مارشانديز باغ شيك بنك 40000 درهم اللي هو مونطو بروت. عندنا اسكونت 2%، كنعملو 40000 2% كتعطينا 800. كنعملو 40000 ناقص 800 كتعطينا 39000 و عندنا نعملوها كونطابيليزيو في الجورنال. عندنا هنايا 61 11 اشا دو مارشانديز 1000 درهم. عندنا لاكيس 990 درهم. وعندنا لي سكومت اوبتوني. شوف اذا كان عندنا هنا اشا دو مارشانديز كتكون اسكومت اوبتوني صافي. اذا كان عندنا فونت هنايا كتكون اسكومت اكوردي هنايا في الدي بي صافي. 73 86. لا بونك شحال ديال 10 شهر 5 عندنا لا بونك 39200 اللي كتبقى لنا اللي هي نيت ابيي. وعندنا 800 اللي هو اسكونت اكوردي حيتاش عندنا فونت وعندنا مونطون بروت فون دو مارشانديز. الا كان عندنا ريدكسيون كوميرسيال ما كنعملوش هاد مونطون بروت، كنعملو هذا 39200 صافي. عقلوا عليها مزيان، غير هو اللي كيكون في هاد الديكور. عندنا ليكزومبل جوج 18 شهر 5 اشا دو مارشانديز اون اسبيس 50000 درهم غوميز 3% اسكومت 2%. عندنا مونطو بروت اللي هو 50000. عندنا غوميز حيت كنبداو من غوميز دائما حيت كتمشيو غوميز عاد ليسكومت تخفيض، يعني كنبداو من التخفيض التجاري عاد التخفيض المالي. كنبداو بغوميز اللي هو 3%. 50000 كنضربوها في 3 كتعطينا 1500. كنعملوه ناقص ياك 50000 ناقص 1500 كتعطينا نيت كوميرسيال 48 و 500 صافي. هنايا عندنا كنشبرو هاد 840 و 500 كنضربوها في ليسكومت 200
كتعطينا 970. كنعملو 48 و 500 ناقص 970 كتعطينا 47 و 530 اللي هو نيت ابي. الجورنال ديالو اللي هو عندنا 48500. علاش عملنا 48500 ما عملناش 50000؟ حيت التخفيض التجاري دائما كنقولها لكم، حيت التخفيض التجاري كيتكلاسا ولا كيتكونطابيليزاو غير بالنيت كوميرسيال اللي هو مونطو بغيت صافي، عقلوا عليه. وكاين لاكيس كتكون في هذا نيتا بيي، دائما نيتا بيي اللي كتكون في الاخرانه هي لاكيس 47530. وكاين اسكونت اوبتوني اللي هو 970. كنتمنى تفهم.